في دب هنيك. هاي هلا نحن هيك عند بداية الكانيون. يا جماعة غير الطبيعة الساحرة، لون المي شيء عجيب. كل واحد فينا في بذهنه مدينة أحلام بيحبها وبيتمنى أن يوم من الأيام يوصل لها. أنا اليوم لقيت مدينة الأحلام تبعتي هون في الجونستون كانيون في وادي جونستون في ألبرتا. يا جماعة شيء لا يوصف. تابعوا معنا هاي الحلقة للنهاية حتى تتعرفوا على روعة وجمال هذا المكان. صباح الخير يا جماعة. اليوم يوم كتير حلو كتير جميل. امبارح ما حسنا نروح على المورين ليك لأنه كان الوقت متأخر، والمحل اللي كنا نستأجر منه هنيك بيسكر على 5، فأجلنا المورين ليك لليوم. حطينا مع الجونستون كانيون اللي هو وادي كانيون. هلا أنا طالع من مدينة كانمور ورايح، راح يكون أول محطة لنا جونستون كانيون وبعدين المورين ليك. المكانين مسكرين لدخول السيارات، فالسيارات بتوقف عند المواقف الرئيسية والناس بتكمل مشي للكانيون وللبحيرة، بس المسافات طويلة بين المواقف والكانيون والبحيرة. فلهذا السبب احنا عند محل استأجرنا منه بسكليت لحتى يختصر علينا الوقت والجهد، وراح نحطه بالسيارة ونضل طالعين. هاي الدراجة فكينا من العجلة الأمامية وهلأ بدنا نحطها بالسيارة. هيك هلأ حطينا البسكليت بالسيارة ورايحين على الجونستون كانيون. طبعا هي الشغلة انك توقف سيارتك مواقف وتكمل مشي او بالبسكليت للوادي، هي بس بفترة الكورونا حتى ما يخلوا يكون في زحمة كثيرة. هلا في طريقين للجونستون كانيون. نحن رح ناخذ الطريق اللي بودي للكاسل ماونتن او قلعة الجبل، لانه المسافة بين المواقف تبعته والكانيون او الوادي اصغر من المسافة بين المواقف والوادي بالطريق الثاني. هاي هلأ هون عم ببين الجبل من بعيد، ولاحظوا شكله مثل القلعة لذلك سموه جبل قلعة أو الكاسل ماونتن. راح نطلع البايك ونشد على الجبل. هي هيك جهزنا البسكليت والامور هلا جاهزه للانطلاق للجونستون كانيون. اوه هاي هون كأنه شايف دب يا جماعة، رح نوقف واصور لكم اياه. شايفين يا جماعة وانا ماشي بالبسكليت لقيت في دب هنيك، رح اصور لكم اياه بشكل اقرب. طبعا دب ما هو كبير، دب صغير لكن يضل دب. هذا الدب من فصيلة الجريزلي بيرز، هذا من الأنواع المشهورة بكندا. وصلنا هي الجونستون كانيون. جونستون كانيون وادي جونستون. هاي الحمد لله بعد حوالي ثلث ساعة بالدراجة قطعنا حوالي 6 كيلو، وكان طريق ممتع. شفنا الدب بالطريق، كانت هي شغلة كتير حلوة. هلأ راح ناخذ قهوة من هون ونربط الدراجة ونروح نشوف الكانيون.
كافي وشغلات حلوة، فواحد ياخذ كافي قبل ما يبدأ رحلته للكانيون. هاي هلا نحن هيك عند بداية الكانيون وراح نبدأ الرحلة. من أشهر الأشياء بهذا الوادي المائي الشلالات العالية والشلالات المنخفضة. الشلالات العالية بعيدة شي 1.5 ميل، والشلالات المنخفضة بعيد شي نص ميل. راح نروح أول شي على الشلالات المنخفضة، وبعدين نروح للشلالات العالية اللي هي صايرة بآخر المسار، ونرجع مرة تانية. طبعا خلال هذا الطريق في عدة شلالات وعدة مناطق وأماكن حلوة. طبعا الطريق والمي والوادي كله عبارة عن جمال بجمال ومناظر خلابة ومناظر ساحرة. يعني هذا المكان فعلا مكان خيالي. طبعا كل الطريق هيك يعني مسارات مائية وأنهار، شي بتكون أنت بمحاذاة النهر، شي بتكون على جسور فوق النهر. يعني شي من أروع ما يمكن. والله شعور من أحلى ما يمكن. أنا قديش رحت أماكن بالعالم، بس مثل هيك مكان بهالروعة وهالجمال أنا ما شفت. يعني كل لحظة بتقضيها بتحس بمتعة، بتحس بروعة خيالية، بتحس بشعور كأنك بمكان مو على الكرة الأرضية، بمكان مو على هذا الكون أبدا أبدا. انت بهذا المكان ما بتعرف، يعني شوي بتقول انا بغابة، شوي بتقول لا انا عند نهر، شوي بتقول يعني فعلا هذا المكان الواحد ما بيعرف يوصف شو حلاوته، شو جمال هذا المكان، ما بيعرف يوصفه. يا جماعة غير الطبيعة الساحرة، لون المي شيء عجيب. شفت أنا أماكن كثيرة في العالم وبحيرات وبحار، بس هذا اللون لحاله روعة من الروعات. يعني هذا النهر هيك طول الوقت نهر من الزمرد ماشي جنبك وانت ماشي بهالغابة وبهالجمال، شيء لا يوصف، شيء لا يوصف. طبعا صوت المي على طول الطريق هي حكاية تانية. طرب هيك بتحس الصوت عم بيصفي لك النظام السمعي، عم بيصفي لك ذهنك. روعة.
بلشنا نقرب من الشلالات، في شي 60 متر للشلالات المنخفضة وكيلو ونص تقريبا للشلالات العالية. كمان في منطقة كتير حلوة هون اسمها الإنكبوت، راح أحكي لكم عنها هلأ بعد شوي. منطقة كمان حلوة كتير. هاي الشلالات المنخفضة هلأ بلشت تبين. هون هذا الكهف اللي جنب الجبل صار فضولي، فجيت اشوف شو فيه. والعجيب تقاطيع الصخور، تقاسيم الصخور على طول الطريق، شغلة غريبة، شغلة عجيبة. يعني كأنه واحد جاي ناحتها نحت، كأنه واحد رسمها رسم. سبحان الله، يعني عاطي جمال وروعة رهيبة. فعلا هالمحل هذا الواحد بيحتار شلون بده يوصفه، يبدأ من وين ولا ينتهي من وين ما بيعرف. والله يا جماعة قد ما صورت ما بحسن يمكن يعني أورجي من حلاوة المكان وجمال المكان. شي يعني تصوير حلو، طالع على المناظر حلوة، بس على الطبيعة شي تاني تماما، شي تاني العادة. سبحان الله، هذا الغصن غريبة من الغرائب. شوفوا شلون طالع من الأرض وملفوف كأنه هيك قوس، أو كأنه شغلة غريبة. إذا جنة الأرض بهالشكل، شلون جنة الآخرة؟ الله لا يحرمنا منها. وانت ماشي بالطريق على يمينك أنهار وعجائب، وعلى يسارك كمان الجبل هيك عم بيعمل ينابيع صغيرة. يعني الواحد فعلا بهذا المكان بيحتار. هذا كله ولسه ما وصلنا للشلالات العالية. الإنكبوت حسب ما قالوا لي هي عبارة عن معجزة، بس المشكلة إنه 3 كيلو ونص من هي النقطة لهنيك، ومعظم الطريق يمكن طلوع. بنفس الوقت أنا عندي المورين ليك بدي أغطيها، فما راح ألحق أطلع 3 كيلو وشوي وأنزل 3 كيلو وشوي بهذا الجبل. الإنكبوت حسب ما قالوا لي مكان بيكون فيه مثل بحيرات صغيرة أو بقع مي دائرية، وبيكون فيها لون اللي هو اللون الجلاشر، اللي هو هذا اللون العجيب الحلو الرائع اللي عم نشوفه في البحيرات. وحسب ما حكوا لي انه في نوع من الغاز او في غاز بيطلع من تحت هي الدوائر المائية او البقعة المائية، وبتعطي شكل خيالي لهي الدوائر المائية. يعني اشكال مثل خواتم بتبين من بعيد، خواتم ضخمة كبيرة. اللي عنده
عدسات جيدة. هذا المكان أتوقع راح يكون مكان لا ينسى للتصوير وللمتعة والجمال. يلا نكمل مع بعض للأبر فولز. ما عم بيوصل الشمس. يا جماعة شيء لا يوصف، شيء لا يوصف. كل مكان أحلى من الثاني. كل ما بقول هذا المكان أحلى مكان بيطلع المكان اللي بعده أحلى وأجمل. شيء خيالي يا جماعة. شوفوا شوفوا معي. طيب يا جماعة، بعد ما جينا على هالمحل واستأجرنا طيارات وأوتيلات وبسكليتات كمان ومشينا عشرات الكيلومترات، ما تنسونا من اللايكات والشيرات. الشيرات كتير مهمة، والسبسكرايبات، ونشوفكم بمغامرات وأماكن حلوة تانية. هلا عرفت ليش كثير من افلام السينما مصورين بهذا المكان. عن جد هون انا حاسس حالي بفيلم كرتون او هيك بفيلم سينما. حاسس بعد شوي رح يطلع بطل الفيلم من هنيك ورح يطلع مصور من هنيك الناحية، وهدول رح يطلعوا قبائل الغابات الأصليين. يعني ما بتخيل لي غير هيك. هي وصلنا لمركز الجونستون كانيون، وصلنا للمطعم. هلا رح نتغدى ونطلع. على فكرة المطعم قعداته كتير حلوة، والقهوة والأكل عندهم مرتبين. بعد يوم طويل وطلع بالبسكليت من المواقف للجونستون كانيون، وطلع للجونستون كانيون حوالي تقريبا يمكن 2 كيلو 3 كيلو هايكينج. صار بدنا غدا قبل ما نروح للمورين ليك، والوقت عم بيسابقنا، فراح نتغدى بسرعة وننطلق بأسرع شكل ممكن. هاي الغدا وصل. تفضلوا معنا فيش اند شيبس. هذا الجسر مشان واحد يروح على الحمام. الله يعزكم، حتى الجسر تبع الروح على الحمام بجنن. هاي الحمامات يا جماعة، أنا كنت متخوف لما أجي لهون ما يكون في أصلا مكان للحمام. مثل فندق، مع إنه بمنطقة نائية، بمنطقة بعيدة. جميل جدا. هاي البلد اهتموا بالأماكن السياحية اللي عندهم. هاي هلا بعد ما تغدينا لازم نطلع بسرعة بالدراجة للكاسل ماونتن، من هنيك ناخذ السيارة على المورين ليك بسرعة. لاحظوا يا جماعة، في غزالين على الطريق.
وهي هلأ وصلنا لجبل القلعة، ورح ناخد السيارة ونطلع بسرعة على المورين ليك، بحيرة مورين. إن شاء الله تكون عجبتكم التغطية لمكان الأحلام اللي كنت عم بدور عليه. لا تنسونا من الشيرات واللايكات، واشتركوا معنا بالقناة لحتى تشوفوا بقية المغامرة وتشوفوا المغامرات التانية. مع السلامة.